احنا مش بامكاننا انه نحكي نعم لازم نبني برنامج نووي قبل ما نعمل جميع الدراسات ونمشي بجميع الخطوات، وايضا مش بامكاني انا احكم بانه البرنامج النووي هو برنامج فاشل للاردن وغير ممكن الاستفاده منه بسبب مخاطره الكبيره قبل ما انا اقوم بعمل كل هذه الدراسات واوصل للاستنتاجات. قطعا هيك مشروع بيحتاج لكميات مياه كبيرة، والعنصر الثاني المهم غير كميات المياه الكبيرة اللي هو التأكد من أنه مصدر المياه هذا موجود ودائم التدفق. المفاعل تحتاج ما بين 25 ل 50 مليون متر مكعب للتبريد، لكن هو ماء مكرر، فالماء المكرر ليس يعني ما بدنا ناخذ مي من حدا حتى لتبريد المفاعل. أما من يقول أن الزراعة بحاجة إلى الماء، بقول لهم أول شيء الزراعة تستهلك 60 ل 70% من المياه ولا تقدم إلا 3% من الناتج المحلي الإجمالي. فمن المنطقي أن نحول هذه المياه إلى غاية إنتاج الكهرباء، وهذا الإنتاج مفيد أكثر للاقتصاد الوطني. الطاقة الناتجة من المفاعل النووي ستستعمل في توليد أو في تحلية المياه من البحر الأحمر، وهذه المياه ستجعل من الأردن لها اكتفاء ذاتي من المياه. حتى أنا شخصياً كنت أود للبرنامج النووي أن تتركز عن في مسألة تحلية المياه قبل توليد الكهرباء. عندنا أكثر من 60-65 شركة في مجالات الرياح والطاقة الشمسية متقدمة بعروض أو تقدمت بعروض للجهات المعنية ومستعدة أنها تستثمر. هي تتحمل مخاطرة العمل، البزنس ريسك الدرجة الأولى، مخاطرة الاقتراض. الحكومة ما راح تتكلف أي شيء من جيبها، ما راح تزيد علينا أعباء سواء مديونية أو إلى آخره. هم كقطاع خاص مستعد أنه يستثمر في هذا المجال في توليد الكهرباء من الرياح والطاقة. المشكلة تكمن بأنه لا يمكنك أنك تعتمد على الطاقة المتجددة بشكل كبير، وفي أفضل الحالات إذا ذكرنا بعض الدول المتقدمة في الطاقة المتجددة مثل الدنمارك فهي فقط حوالين 20% من خريطة الطاقة في البلاد هو من الطاقة المتجددة فقط. لأن النفايات النووية هي مشكلة بحد ذاتها، وهذه التخلص منها يتطلب آلاف السنين، ودفنها أيضا هو مشكلة بحد ذاتها. بالوضع الراهن عم بنواجه مشاكل بالتعاطي مع النفايات الخطرة من الدرجة الأقل خطورة من النفايات النووية بشكل كبير، زي النفايات الطبية، زي النفايات السامة الأخرى الكيميائية، زي النفايات الزيوت المحروقة إلى آخره إلى آخره. حتى هذه اللحظة ما عندنا يعني مصانع لإعادة التدوير أو مصانع معالجة للنفايات الخطرة الموجودة عندنا. لازم نعتمد على الحرق، الانسنريشن للأسف، وكل الدايوكسينز اللي بتطلع منه. فإحنا على مستوى النفايات الخطرة اللي هي درجة خطورتها أقل بكثير من النفايات النووية، لازلنا بحاجة لتحسين الممارسات المعالجة عندنا وإدارة النفايات هذه. لا أقول أنها حل، هي خيار، ويجب أن نتصرف على أنها خيار وليست حل. خيار قيد الدراسة، لا أحد يستطيع في الوقت الحالي أنه يحكي هل هو حل أو هل هو مشكلة. أيضا علينا كمواطنين أنه ننزل من الاستهلاك والترشيد. أنا بإمكاني أنه أحل المشكلة بنسبة عالية جدا كما قلنا، اللي هي القاعدة العامة في عالم الطاقة. أنا بإمكاني أنزل 75% من مشكلة الطاقة من خلال ترشيد الاستهلاك. مثلا على حسب القطاع المنزلي والتجاري بالأردن تقريبا بيستهلك ما يعادل تقريبا 60% من الطاقة المولدة في الأردن أو المستهلكة في الأردن. الآن حد لو بس على القطاع المنزلي والتجاري حققنا كفاءة بما يعادل 20%. ال 20% هاي من ال 60% تعني 12%. 12% من فاتورتنا
الكلية للطاقة، احنا بنحكي تقريبا عن وفر سنوي بحدود 300 مليون دينار، اللي هو تقريبا ثلث عجز الموازنة عندنا للعام 2012.